ذكرت داري يوم كانت قرية، يوم البساطة وعيشة الحرية، عشت البراءة والشقاوة فيها، منها بنيت أحلامي الشخصية، من قاعها الجال لين الأبرق، لي ذكريات ما هي بمسية، أيامها كنت أدرس المتوسط عام 11 بعد 1400، جيتها أحيان وقت العطلة وبالذات وقت العطلة الصيفية، لا من قريت أهلا بكم في القرية، كني ملكت الكورة الأرضية، ما ودي أحد يمها يسبقني، مدري حسد أو إنها حنية، لا من صفط نجم سنا بالموقف تحت المظلة.